السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. message ورسالة للكابرانات. المشكلة اللي عندكم ماشي مشكلة معانا حنايا، المشكلة اللي ولات عندكم دابا حاليا مشكلة كبيرة وغيتفق معايا فيها العدد، هي مشكلة مع المواطنين ديالكم. علاش؟ عرفوا ان الشعب المغربي شعب بخير، عايش بالحب والسلام ومتسامح وبخير. عرفوا ان المغاربة رجال، عرفوا ان المغرب بلد مضياف، عرفوا ان المغرب الحمد لله غادي تيتقدم وكيتطور. ودابا هما ملي عاقوا بهذا الشيء، نتوما كتحاولوا تغطيو للشعب ديالكم الصورة الحقيقية ديال المغرب والمغاربه. وللاسف ان واحد العدد كبير ديال الشعب الحقيقي اللي عندكم، اللي هو ما تيمشيش مورا الموجه، عارف هذا الشيء وخطورة ديالو هنا فين ولات، انه ولا تيشكل عليكم نتوما خطر ككابرانات. المغرب بخير بمواليه بشعبو مضياف، تيحب هذاك الشعب. تنقولوا خاوه خاوه، تنقولوها من القلب، ماشي تنافقوا ولا كنجاملوا. الحمد لله البلاد غادا بخير، الشعب بخير، كنحبوا الملك، كنحبوا بعضياتنا وكنحبوا العالم. وخير دليل انه كاع الدول كتهضر علينا زوين، وكاع الدول كيبارطاجيو فيديوهات زوينين، وحنا منظمين الكان بواحد الطريقة top du top du top. داكشي زوين وكلشي زوين الحمد لله، وكاع العالم كيهضر علينا زوين. الا نتوما في الاخبار ديالكم مع الصحفيين ديالكم، مع بعض المرتزقة اللي تابعين ليكم نتوما كنظام وككابرانات، كتصيفطوهم باش ياثروا، ولكن حنا تنعيقوا بهم وتنحيدوهم. والغريب في الامر انه ناس ديالكم الشرفاء النزهاء تيجيو تيقولوا الحقيقة كيف ما هي. بارك بارك، حنا راعقنا والشعب كله عايق وشعبكم عايق. وملي عرفتوا ان الشعب ديالكم عاق بكم وبالالاعيب ديالكم والتقوليب ديالكم والتنوعير ديالكم باش تخسروا الصورة ديال المغرب، خرج لكم الشعب ديالكم. دابا عندكم مشكل مع شعبكم. الناس الحرار الجزائريين الحرار عاقوا بكم وما تيطالبوكمش بشي حاجه، كيطالبوكم نتوما باصلاحات وتردوا البلاد بحال المغرب ويكون شمال افريقيا كله زوين ومتحد. ولكن نتوما للاسف ما بغيتوش. علاش؟ عندكم عقده قديمة ديال التاريخ ما نهضروش فيها، وعندكم عقده ديال الحاضر، انه المغرب الحمد لله زاد قدام، طور، ازدهر، بخير وعلى خير. عندنا مشاكلنا الداخلية كنحلوها بيناتنا حنايا، ما عندناش مشكل. كنطاحنوا مع بعضياتنا وكنحبوا بعضياتنا، وهذا هو الفرق. كطحنوا في الناس ديالكم وما كتحبوهمش وكتبغيو تبينوا لهم ان حنا راه عندنا مشكل مع دولة اخرى اللي هي جاره، ولكن راه حنا والله ما عندنا معاكم مشكل، حنا عايشين. وخير دليل غنعاود نقول هو انه الشعب ديالكم، شوفوا les commentaires، شوفوا الفيديوهات ديال الناس اللي هما حرار جاو ولقاو حسن الضيافه، معاملة زوينه، تساراو شافوا المغرب كي غادي كيتطور، وتا هما الطموح ديالهم ان بلادهم تكون بحال هكاك، وهذا الشيء اللي ما قدرتوش عليه. alors باش ما تبقاوش مركزين علينا حنا كدوله، سيروا ركزوا على انكم تخدموا ديك البلاد ديالكم وتطوروها، لان عندكم شعب زوين يستحق انه يكون حتى هو عايش حياة زوينة ومقاده. السلام عليكم وخاوه خاوه.